مسمنه اختي تاع الغرب. مسمن تاع يا الغرب، تاع الشرق الغرب. وكل شيء جزائري تاع تلمسان. شفتي؟ ردي وكولي. شوفي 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 وزيدي شوفي. يلا خواتاتي دروك العشية هذه ماشي نديرو معكم المسمن، المسمن تاع الغرب وتاع الشرق. يا روحي يا خواتاتي المسمن هذا العشية وماشي نديرو معكم واحد الكاس تاع تاي. الله الله، روحي يا اختي روحي. راه عندي المحامي، عندي الملح، عندي السميد، عندي فرينه. نقول بسم الله ونشكر خواتاتي وخوتي على ال j'aime وعلى ال like اللي دائما موجود. المهم ربي يحفظكم وربي ينوركم وربي يخليكم على خواطركم. تمشوا مع ام جنة الحبيبة تاعكم، نديروا المسمن اختي، المسمن ديروه باحسن طريقه مع ام جنة. يلا اختي يلا ارواحي نقول بسم الله. عندي هنايا الماء سخون، وعندي هنايا كما نقولوا حنايا هذا السميد هذا قرب من دنيا. فين هذا؟ هنا هذا السميد هذا الرقيق، يعني كاين الرقيق وكاين اللي تحته. كاين الرقيق وكاين اللي رقيق على الرقيق. voilà ها هو يعني يجي قريب كيما الفرينة، يعني تقريبا. ها شوف voilà خواتاتي هنايا نخلطو كامل كيما هكذا، نقولوا بسم الله. يلا اختي عندنا واحد السخانه والياقوت، مرحبا بك اختي. ها مرحبا بك. الله يسلمك. وجيبي بدعيتك وشمري، ها باش تكوني مراة وشاطره يا اختي. هيا قولي بسم الله. هنا نديرو الملح، الملح اخواتاتي كيما نقولوا حنايا normal باش يجي شوية بعدا هما هكا. نقولوا بسم الله. نديروا الماء سخون اكثر من الدافي، ماشي دافي، اكثر من الدافي. يعني هنايا نبداو بالسميد. voilà خواتاتي مسمن تاع ام جنة لا يعلى عليه، مسمن راهم قالوا لي عليه اصحاب دماري وصحاب. شوفي شكروك عليه. دابا كاين الياقوت ديريها في الماء الا ما بغيتيش تدير زعما وما ساعدكش يداك ولا، وديريه بالروبو تاع الحريره والطبخ، ديريه كيما هكذا. شحال مرة نديره نقعد فيه 2 دقائق نبقى نطيب. هذاك يطلق الطوع الروح والخيط. وجدي البنية، وجدي البنية مع ام جنة. البنية ماشي غير شوية ولا خصك تدلكي يا اختي. ها بكري كاش كانوا دليكو هي دركم قريب الفرينة وندير كيما هكذا. ها هاكا اختي العزيزة، وتشوفي المسمن كيف يجي. والله الياقوت ما خديت نخدم اليوم بالسخانه. يا من الحمان طلينا بالرجل العوين. الحمان هنايا، الحمان بزاف. انا مشيت اليوم طريقه دارت الرجلين اختي، مشات لنابوليا، حوست نابولي اختي، الشاطئ تاع نابولي لا تسمعوا به، ضربت تحويسه على لا روحه. كي تمشي تما ما تلقايش الكور بزاف، تلقى غير l'étranger منقيين. لا تلقاي l'étranger، l'étranger voilà ما تلقايش الكور بزاف تما، منقيه الحالة، ما تصيبش الجلاق، ما تصيبش كلشي. ما الحوت كجاي لاش اختي قد واه داك الحوت يجيبوه exprès تما من بكري وهو تما. واه هي نخليوها ي reposer، خليوها يريح يا خواتاتي العزازات، ونعاود نرجع معكم. البنية تاعك وين هي العروسة؟ ندهي دير شوية تاع الماء وندهي بسم الله. شوفي راهي روحي تطرطق. شوفي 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 يا لاله العروسة، وهاكا وديها. شوفي رديها وديها، شوفي ها عاود ديريها هاكا. ها هيا ديري شوية تاع الماء منا. هيا ولمي لمي، ها ماشي واعر، ساهل ماشي واعر. ها voilà خصو يجي كما نقولوا حنايا هاد العجينة تاع المحاجب تاع المسمن. ها الياقوت تاع المحاجب تاع المسمن تاع المحاجب على بالي. هايا هنايا اختي العزيزة خليته يريح كما نقولوا حنا، دلكته وخليته ي reposer 10 دقائق. هذا ما كان. شوف الدقيق كيفاش عندك التيه. هي هنايا اختي نقطعوهم هنا بسم الله. ها لا صغير باش تجي انت الحكمة تاع يدك. او شوفوا هنايا تقبضي هنا تلزي هنا، معليش لاصقوا ماشي مشكلة. شوفي هنايا هنا ها تبقاي تلمي فيهم كيما هكا، تلمي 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 كيما هكذا، تلميهم ها تلمي باش شغل يوليو قاصحين. ها voilà شوف كيش ولاو lisses، شوف كيش ولاو lisses دروك. ها voilà غادي نجيب الدهن ونجيب السميد ونجيب الزيت ونجي معاك. شوفي انا درت الزيت، ها هو الزيت، شوفي درت عليهم الزيت كيما هكا. درت الزيت، انا درت الزيت اختي العزيزة، ها هو الزيت خليته كيما ها. هنا عندي غرفيه تاع زيت وغرفيه نتاع السميد الرقيق اللي عجنت به المسمن، وهنا عندي الدهن، الدهن بهذه الطريقة هذه، ها هو الدهن كشغل دايب هكا داير، نخدم به كيما هكا انايا، voilà كيما pommade. باش تقطعوه ها باش تقطعوه داك الزيت الاخر فيها نديرو كيما هكذا. دروك نطلقوا غير بالزيت، ما نديرو حتى حاجة، ما نديرو لا دقيق لا والو. لا نطلقوا غير كيما هكذا، غير بالزيت. voilà نبقاو نضربوا في الوسط هكا. شوفي ضربي غاية في الوسط هكا، ضربي الزيت، ضربي هكا، ضربي هكا باش ترقي. voilà معليش الا تقطع ما تقطعش ما يهمكش. العمد على الديار. شوفوا المسمن تاع ام جنة، شوفوا المسمن تاع ام جنة، شوفوا هنا دروك شنو نديرو هنا بسم الله يا ربي نديرو السميد نرشوها ونعاود نديرو الزيت، نديرو هكا الزيت ونعاود نديرو الدهن. الدهن دروك نديروه كيما انا لا نكثرو normal، تكثري هكا هكا، جبدوه نوصلو لهنا، نوصلو هنا، نديرو عاود كيما ها، ديروا لا بغيتو ديروا شوية دهن ها شوية زيت، voilà كيما ما يكثرش. voilà والمسمن ما نقدروش نفتحوا الخدمة بلا شوية تاع الدقيق، voilà شوية تاع الزيت هنايا هكا. ودروك نجي لهنايا في الطرف هكا ونبقى نديرها، شتي الوراقي بزاف. voilà وندير ال semoule هكا وندير هنايا ها، voilà ال semoule، خدمي بال semoule دروك هنايا ها، اي شوية شوية هكا هكا هكا. voilà خدموه باش يجينا مسمن مورق، سموه المسمن المورق. ها لا خليه من هذيك تاع من بعد كي دير المسمن يطلب يرتاح. دروك نديرو شوية تاع الزيت كيما ها ونرشو ونشوف المسمن تاع ام جنة شوف كيما ها، ونبقاو نحلو هنايا، نحلو كيما ها. شوفي غير بالسياس، خصنا ما نديروش الزيت دروك، نديرو غير السميد حيت جينا خصنا شاتف من الفوق. انا المسمن تاعي ما يجينيش فتحوا ولد اختي مزيت ولا شوية. شوف انا خصني ما نديرش الزيت دروك، لا ها معايا هنايا هكذا، نجي هذا شوية على دنيا ما يحكم يزيد تاعي. شوفي هنا يا اختي العزيزة، شوفي اروحي هنايا ها، نقبطو كيما هكا شاتف ونحطو هنايا بسم الله ها. وانا هاد تعدلي تعدلي هنايا، ديرها بسم الله. شتي دنيا واش رايك؟ جا كيما يبغي الخاطر دنيا. درت السميد واه واه نضربها voilà الشام ديروا السميد باش ما تجي البركة مفريزه بيناتهم. هاهي السميد، ديري هنا السميد ها لا درت هنا السميد. voilà دير شوية تاع الدهن ها هنا خصني نقلعوها انا بسم الله. ها هي وهي شوفي شفتي، ونعاود ندير هنايا هنا ها ها. voilà اختي العزيزة هنا شتي هاكا ديروها، وهنايا بغيتو تكبروها تكبروها، هنا انت والراي ديالك. اما ما كملتش. شوفي يا العزيزة شوفي صغرتو يا اليوم اختي النهار تاع المسمن، ايوا النهار تاع تاي. يا روحي معايا اختي تبعيني، روحي تقهوي. الصحة والراحة اختي العزيزة. ها اختي العزيزة جبنا لكم العوايد، العوايد اختي العوايد. هذا هو العوايد، ها هذا هو العوايد الصحراوية دي بلادنا. يا الصحراوية يا الصحراوية. قالت لي وحده، قالت لي والله يا ام جنة والله الصحراوية راكي ديري لا تايخر والصحراوه. يا الصحراويات هاكا دنيا زي عمري الكاس اختي، عمري البراد كيما يجيبوا عليها غير الى 3 الصباح. لا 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 غادي يجيبوا عليها غير 3 الصباح يبان لنا اختي. هادي باش عقلتي عليها اللي هذه؟ لا درت انت من تحت. هذه هاي مسمنه تاع الياقوت، مسمن تاع الياقوت. قربي شوف اختي، قربي. هاي تاع ام جنة، شوفي ها هي تاع ام جنة. شوفي هاي وينها، شوفي شتي قردي وكولي. شوفي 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 وزيدي شوفي يا المسمن للعروسه كي جا ام جنة. دوقي اختي بصحتك. اودي غير اسكت رجع، اودي غير اسكت اختي. دوقي بسم الله بسم الله. شباب. اودي لا شباب، قاعدين نتوما غير تفرجوا فينا. تغيروا فينا. غيروا. يا المسمنه اختي تاع الغرب، تاع يا الغرب، الشرق تاع الغرب. وكل شيء جزائري. او سمحي لنا اللي سيسمح لنا. ارواحي هنا، ارواحي، شوفي شوفي، ها. ليش ها المسمن، تسمح لنا؟ ها المسمن اختي، شوفي المسمن هذا تاع الجزائر اختي، الجزائر. ها والدي. ها كاس تاع العشاء. شوفي اختي. اوه يا سلام. واللي سيسمح لنا. يا سلام يا اختي الياقوت. الجنة والله ما شاء قال لي تما، قال لي سلاف سلاف. وغدوه ان شاء الله. جربوا جربوا جربوا، ما تندموش.